الحمد لله يا باشا، بوجودك طبعا يا باشا. بس ما تبانش برضه، شكلها ممكن تمطر. خير، المطره خير يا باشا. يعني بس سواء كده او كده، الموضوع في الاخر يعني تقدر تقول باخت ومساخت وبقت فوق مستوى احتمالي يا عم عبد. كده جبت اخري. ليك حق يا باشا، ليك حق. والله يا باشا انا لولا ان بنتي دي بقت في ولايتك من ساعه ما اتشرفت بجوازها منك انا كنت قطمت رقبتها. انا اسف يعني يا فندم ان انا بتدخل يعني عابد دي، بس ولو امكن يعني حضرتك يعني لو يعني تشوف طلباتها ايه. محتاج بس لحظه، انت قلت ايه؟ بقول لو حضرتك يعني تشوف طلباتها. لا لا، ارجع شويه لورا. قلت ايه ده؟ قلت انا اسف صح؟ قال كده ولا قال يا باشا؟ قلت اسف. قال ايوه. ليه قلت انا اسف؟ عشان حاسس انك انت هتتكلم في حاجه مش من حقك انك انت تتكلم فيها. حلو قوي، يبقى انت ما تتدخلش فيه، فخليك بقى على جنب لو سمحت. يعني يا ابو وليد بقول لك ايه؟ مش اليوم اللي هتعمل فيه ايجابي يبقى على حساب امي. ما تزعلش مني يا عم وليد يعني. ها ده بص يعني. مساء الانوار يا باشا. انت فين يا سيدي؟ مساء الانوار. ايه هتخش لي بالبسم ده؟ انت كنت فين؟ سالت عليك الفرد يا باشا. معلش بس كنت في دي المدام بتاعتك بقى، ليها حق تشتكي منك؟ هو ساعتك يا بنت المدام انت يا سيدي؟ مش موضوعنا بقى، انا هنقعد نتسايق. يلا شوفوني فين الغزل، خلينا نروح. روح يا عماد ناد اختك. يلا يا عماد يلا. هو بتخلي ماما هي اللي تناديها؟ انت عارف يا غزل تقالي كلمه. بنتعزم على بعض على فكره. ما انا ممكن اروح اجي. غزل غزل تعبان. غزل تعبان يا غزل. هتفرجوا عليا ولا ايه؟ يلا نمسكها. غزل بنت غزل. انتوا يا بهاي يا بنت، انتوا واقفين تتصبروا، المدام طلعت تجري هدوها. اركبي. حد مسك؟ لا بس انت طلعت لي منين؟ يعني ازاي جيت في التوقيت ده؟ فاتن قالت لي ان انت بعت لها لما عبد تيمور جالكم البيت. بعدين سالتها هي ونادين وصلوك لحد فين وجيت على وصفها. قلت بقى انا وحظي جيت لقيتك في وشي. ده احنا لو متفقين ما كانش ظبطت كده. ده قدري وقدرك. كل اللي بيحصل ده مقدر ومكتوب. يعني انت حاسس زيي؟ انا كمان حاسه ان القدر بيجمعنا كل شويه. هي خلصت على كده. عبد تيمور مش هيشوفك تاني. مش بمزاجك. غصب عنك. طب احنا رايحين فين دلوقتي؟ هنطلع على المزرعه تنامي وترتاحي، وبكره الصبح يبقى لينا كلام. مش عاوزك تقلقي من اللي جاي، مش عاوزك تخافي، متقلقيش. كل اللي هيحصل بعد كده اللي يريحك واللي يبسطك. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجة تفوتك.